كده نقول زاد النبي الهاشمي شاعت الاخبار. الله الله مزيان هذا اليوم جانا باخباره، فرحت قاع الناس بالنبي المختار، كل اخر تلقاه فرح في داره. بنيامين حبيب ربي بول انوار، عزو ربي وفضله جاب نواره. جاب الرسالة احمد شاعت الاخبار، وسمعت الاخبار والكفرة حاره. وسماه البشير واحمد والمختار، محمد سماه ربي واختاره. وربي جاب الخير وسقانا بمطار، ورزقنا ربي بخير وثماره. وعم الخير وعاد لعشب النوار، ومزين هذا الاسم يجعلنا جاره. صلوا صلوا ياللي راكم حضار، لا يحرمكم يا الخاوة من داره. سهل يا ربي الخطرة للمختار، شاتين اصفاليه والروح شواره. تاج المرسال ينطهبوا للنوار، من حبه قلبي قد شعلت ناره. محمد شفيعنا في ذيك الدار، صعب هذا اليوم ما عرت صواره. يا ربي يا خالقي عالم الاسرار، حشمناك بجاه من جاب صواره. سلكنا يا خالقي من سهد النار، راني عبد ضعيف ودموعي طارو. ما جاني شنو من عيني يا طار، دمعة عيني زت للقلب قيارو. وانا قلبي راه من الفري سفر، من بعد الحجة شعلت لي نارو. سالوا عنه يا اللي رحتو زيارو، قلوا راه سماك يبكي بضرارو. محمد مقواه يكتف في الاشعار، طالع ليه الحال طال انتظارو. ركب الحجاج راح شور للمختار، يا سعد اللي راح للنبي زارو. طيارة علات وسطر يا ستار، مع البكرة خلاونا راحوا طارو. احفظ يا ربي الأمة من الأضرار، بجاه الرسول والبيت ودارو. وبجاه الصالحين والشرفة الأحرار، عمارين البرهم عمارو. صلى الله عليه ما دامت الأعمار، ما خالق في البر شزر وحجارو. وصلى الله عليه كل ليلة ونهار، بصلاته ننجاو قدوة من نارو. احنا والمسلمين وجميع الحضار، واللي صلى عن بيت عمر دارو. عشرة في رمضان نظمنا الاشعار، في مدح الرسول شرقت بنوارو. ونختمها بصلاة طه ابو الانوار، ونختمها بصلاة طه وانصارو. صلوا صلوا يا اللي راكم حضار، لا يحرمكم يا الخاوة من دارو. وشكرا.